بالنسبة للماتش بتاعنا كان تاع مع حمام الأنف، donc عنده نفس الأهمية للمباريات اللي سبقت المباريات اللي قادمة. C'est une équipe معناها sympathique, technique. لابد الواحد يعني باش ياخذ كل الاعتبارات الخصم هذا، خاصة كونه فاز علينا في الكاس، عملناه نتصور فاز علينا في نفس الشيء يعني في البطولة. Donc بالطبيعة و un match contre l'Espérance, les joueurs الكل seront معناها motivés، donc هذاك علاش بناخذوا حذر من المباراة هذه ونكونوا ان شاء الله جاهزين باش نواصلوا معناها سلسلة الانتصارات نتاعنا اللي احنا في حاجة لها، حتى يعني نسترجع معناها الثقة في امكانياتنا ونعمل بقية الوقت اللي مازال في ظروف معناها مريحة وطيبة. Merci. فيصل.